صباح الخير الحباب ديالي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غنشارك معكم واحد الفطور بالاومليت، نتمنى يعجبكم ان شاء الله وينال الرضا ديالكم. هنا غندوزو باش نقدم معكم شنو غندير الفطور ديالي. عندي هنا السميد موين، عندي غير واحد نص زلافه بحال هكا، وانتم كديروا على حسب عدد الاشخاص اللي عندكم. عندي هنا الملحه، غندير غير القياس ديالي، واحد شويه صافي. انا هاد الحرشه هادي كندير فيها غير الملحه وهكا، غير شويه ديال الزيت النباتيه بحال هكا صافي، والماء. اما البيض ولا الخميره ما كندير فيها كاع هادشي. كتعجبني الحرشه انا هكا طبيعيه، تكون فيها غير شويه ديال الزيت. كنبسبس هاد السميده بحال هكا صافي هكا، وكندير لها الماء صافي. درتها بحال هكا، درت فيها الماء بزاف، ولكن دابا وهي شربت هاد الماء. هاد السميده دغيا كتشرب الماء، هانتوما كتشوفوا. غنخليها واحد 2 دقائق وغادي تشرب هاد الماء هذا. هنا البنات من بعد ما دازت هكاك 2 دقائق 3 دقائق، هانتوما كتشوفوا شربات كاع داك الماء اللي فيها. دابا غادي نجمع هاد الحرشه ديالي بحال هكا صافي بحال هكا. كنديرها هنا كنديرها هكا في هاد السميد هذا. هنا راني سخنت المقله ديالي، هانتوما كتشوفوا كتخرج بحال هكا. دابا نخليها طيب ونرجع لكم. هنا البنات غندوزو نشوفوا شنو غنحتاج الاومليت ديالي. عندي 2 بيضات، عندي فرomاج رابي مخلط بموتزاريلا، عندي واحد نص ديال مطيشه، هنا عندي هاد الفرomاج دو شيفر، غنحتاج شويه د الملحه والزيت النباتيه والاناء اللي غنخلط فيه هادشي كامل. هنا البنات غنبدا نصايب معكم هادشي. غناخد هاد 2 بيضات اللي غسلتهم وغادي نديرهم هنا. بسم الله. انا غنحركهم بعدا كما كتشوفوا. وغادي نزيد مطيشه بحال هكا، وغادي نزيد شويه د الفرomاج مع الموتزاريلا. هنا غادي ناخد غير شويه ديال الفرomاج دو شيفر
غندير غير شويه. غندير غير هذا الشيء حيت كيكون مجهد. ندير غير هذا القياس هذا، نتوما على حساب. الا كان كيعجبكم بزاف ديروا بزاف، انا غندير غير شويه. هنا غناخذ شويه عطوني من هذا. صافي، نتوما كديروا الانواع ديال الفرماج اللي عندكم كاملين، تقدروا ديروهم مع هاد الاومليط هذا. غادي ندير شويه كما درت الملحه، ندير شويه الملحه. وهنا في المقله ديالي كندير شويه ديال الزيت باش ما تلصقليش، غير شويه بحال هكا. نتوما كتشوفوا ما درتش بزاف، غير شويه درت. وهنا كنكب هاد العناصر بحال هكا هنايا. نحاول نقرب لكم الكاميرا باش يبان لكم مزيان. كنقاد هاد العناصر كاملين هكا في المقله. صافي نخليها طيب غير بشويه، وعلى ما طيب ان شاء الله نرجع لكم. هانتوما كتشوفوا البنات الشكل النهائي ديال الاومليت ديالي، كيخرج على هذا الشكل هذا. رافقته بشويه ديال الزيتون هنا، سالاد فيرت و لي طوماط سوريز، وشويه د الفقوس، وشويه د الفرomاج هنايا، والحرشه ديالي هانتوما كتشوفوا كيفاش خرجت غزاله، يعني حرشه طبيعيه. هنا درت القهوه، يعني قهوه حليب، كنديرها انا قهوه حليب بحال هكا. وهنا العصير ديال الليمون هانتوما كتشوفوا بحال هكا.
يعني الواحد يبدل شويه الفطور ديال دائما المسمن البغرير وهذا. الواحد يدير شويه بحال هكا، يعني هاد الخضر هادو في الصباح كيكونوا صحيين زوينين. نتمنى يكون عجبكم هذا الفطور هذا، تكون عندكم فكره باش يعني واحد النهار الا بغيتو تبدلوا الفطور ديالكم ولا ديروا الضيافه ديالكم، علاش لا.